محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي في رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في بعض الأيام وقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ذوقا فقلت له أعيذك بالله يا أبدا من الذوق فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فأتيني به فأتيته بالكساء فغطيته به وسرت انظر اليه فاذا وجهه يتلعلع كانه البدر في ليله تمامه وكماله. اللهم صل على محمد وآل محمد. وما كانت الا ساعه واذا قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الرسول نحو الكساء فقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله يتعجب لي أنا طول ما تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد زدت لك فدخل معه تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. وما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال لي يا كأنها رائحة جد رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك واباك تحت الكساء فدنا الحسين عليه السلام نحو الكساء فقال السلام عليك يا جدا والسلام عليك يا من اختاره الله أتعزمني أن أكون معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد زدت لك فدخل معهما تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب عليه السلام وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن أم رسول الله فقلت نعم ها هو ما ولديك تحت الكساء فأقبل علي